حنا جينا، لا تقولوا ما جينا. جينا. المهم انتم جينا عند الامين الحاج مصطفى، واخا تبان له مقلوبة هذا ولكن معليش. اي. معروف مراكش، شي حاجة ماكله عنده top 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 top. يا سلام، ما كاين غير شوال الفران البلدي، ما كاين غير الطنجيه، ما كاين غير راس الغنام، شي حاجة نيت، شي حاجة المهم خرجناها من تقليدية. الكوزينة باش ما تقولش راه حنا مسكين معدين عليها. هادي وانت اللي كطيب، انا كنصور. المهم. المهم جينا نبدلوا الروتين، روتين اليومي. المهم المهم غني على التعريف الحاج امين. ويلي عرفتي واعر واعر. ويلي عرفتي الزحام نصارى اللي عنده، شحال ما لقيناش بلاصتنا، طلعنا البلاصة الفوق، يعني في السطح. تنوريهم الديكور، نوريهم هنايا الاجواء كيفاش دايرة، عامرة تبارك الله عنده الدنيا، ولكن عنده شي حاجة نقية وزوينه وصحيه. المهم حنا اختارينا نوريو لكم اشنو اشنو خدينا. شنو خدينا. يلا bye bye. كوموندينا، كنا بغينا واحد الطاجين ولكن جينا شوية معطلين، لقينا سالا داك المخ. دابا كوموندينا الراس ديال الغنمي. اي، باولو كنقولوا ليه حنا باولو. وبريريت اتاي، وهذا الخبز واعر عندهم. شحال واعر وصافي. المهم راه عندهم اللي خدينا بغيتو، عندهم الطنجيه، عندهم الشوا، عندهم الطواجن، عندهم اللي عجبكم. اللي عندهم بغيتو عندهم، شي حاجة عندهم واعرة زوينة. شي حاجة واعرة زوينه. صافي اختي قطعه اختي.